الو، صوتك ما يسمعك زين، عليني شوية. صوتك ما يسمع. الصوت مالك ناصيات شوية، عليني. عليني؟ ايه، اريد اسمع صوتك، مشتاقين على صوتك. هو حبيبي، شلونك؟ هلا وقلب، شلاوي خساوي معلاق، شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ صحة مالك شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. شو ما خابرين؟ ما اقول حبيب مالي خطيبي شوية اريد سوالفات وياك. حبيبي مريض انا. ها؟ مريض. مريض؟ والله تجيب دكتور فوق ظهر مالي ويجيك بالتغلات. تجيب الدكتور فوق ظهر مالك؟ ايه. حبيبي تاني، شلونك انت؟ حياتي انت شلونك؟ صحة مالك شلونك؟ الحمد لله زين، اسال عليك. والله انا تسأل عليك ويوميا خابرك انت ما تشيلون، ليش؟ شلون؟ انا يوميا خابرك انت ما تشيلون، هاي ابو شريك يقول ما يوجد رد، ما ادري شنو. نومك فيه، انا عندي شغل. شنو الشغل مالك؟ انا معلم. نعم ست، اهلا ومرحبا ست، شلونك ست؟ هلا حبيبي. ها اجيك بالناصري، اجيك بالعماره بالتغلات باكر. تجيني بالتغلات؟ ايه. مش بالتغلات. ايه غير حبك واجيك. تحبني انت؟ تحبني؟ ها؟ انت تحبني؟ خبل عليك، مو بس حبك، حتى من يجيك يجيب سيد وياي حتى ما يخبل. صدق؟ اي والله. أنا اللي أحبك، كلمت على صوتك حياتي. أنا إذا ما يوميا أسمع صوت مالك يخبل. أنت بتخبل ما تسمع صوتي؟ إيه بس أريد أشوفك. أريد أشوفك، أشوف طول مالك حلو. والله أخبل. ها؟ أخبل كلش حلو أنا. حلو؟ إيه حلو. جسم مالك شلونك؟ توب توب. توب؟ توب. والله اضرب تغلين على التوب اني. طبعا انت حلو؟ ها؟ اني؟ اني خبل. انت خبل؟ ايه. انا والله خبل. والله كلمة. ها؟ شوية صوتات مالك علي. شو علي؟ ها؟ ما اسمعك زين، شوية عليني. حبيبي. ها؟ حبيبي راح شلون حبيبتي؟ ها حبيبي شنو؟ حبيبي شلون؟ ما اسمعك زين. شنو تخابرني؟ هي متخابرك؟ خابرني فد شوية. فد شوية؟ يلا هاليوم صلخون اثنين للصبح. ماشي انتظرك حبيبي. دلل عيني اشلعك دلل. وين بوسه مالتي؟ ها؟ البوسه مالتي وين؟ هاي سويت مثل ناهي. اي والله شكرا. هلا. دقيقتين ربع ساعة وخابرونك شوية. ماشي حبيبي. شكرا. هلا حبيبي. هلا وقلب. هلا. يا مالك شكرا. هلا هلا.